مرحبا طلاب الشاطرين كيفكم اليوم اليوم مثل ما انا متفقين مع بعضنا عنا حل الوظيفي أه سيز ادو فيني زي عبطنز ما انتو عملت وظيفتكم ايوه سيز زي انتو اكيد عملتوها هادي باش ليالهم تشالشم برنجي بيروكول بير اوكل كانتيني برنجي قن دورت بين يديوز التمش بيش تيلي بيقولون انه في عنا كانتين باحد المدارس كانتين تجي بمعنى انه كافيه باول يوم ربح اربعة الاف وسبعمية وخمسة وستين يعني دورت بين يديوز اطنش بيش يكن في اليوم الثاني اكبين يديوز أوندوكوز كازان كزان مشتر ربح باليوم الثاني الفين وسبعمية وتسعتاش وكل كانتيني 2 günde ne kadar kazanmıştır ha bilunna انه الكانت الكانتين اللي بالمدرسه باليومين الدربي يعني yani طالبين منا مجموع هدول العددين 2719 4765 هدي طوبليالم بوردا يزالم 4765 إيش؟ برضا نيظلم إكيبين يديوز اون دوكوز باكتنز ما أركادش لار، شفتوا أصدقائي كيف؟ أنا عم بكتب المنازل اللي مثل بعضها تحت بعضها، يعني الآحاد تحت الآحاد، العشرات تحت العشرات، المئات تحت المئات، والألوف تحت الألوف، هذي. تаблицيالوم 9 5 تسعة زائد خمسة olacak أو لجاك أو لجاك شو لازم اكتب هون 4 بس بكتب هون أربعة بنكتب إنها أحد العدد اللي طلع معنا بردانية Borodani... يازملين شو لازم اكتب هون بير شونك تسعة زائد خمسة عشر أنا بحط هون أحد العدد يعني أربعة العشرات اللي بتضل معي بحطها باقي هذا شو بنسميه باقي شمدي ارط ارط بير يدي يدي ارط بير بو بو ونط ماين لا تنسوا الباقي يعني ستة زائد واحد زائد واحد كاتش اولاجاك سيكيز اولاجاك شمدي بو اندا كالان يوكتر بهال بهذا الحاف ما في عنا باقي حاليا يدي ارط يدي 7 zeyt 7, 14. Aferin size. Aynısı burada 4 yazalım, burada 1 yazalım. Şimdi 4 artı 2, 6. Ama bu unutmayın, letim suha bilbaki kaç? 1, 6 artı 1, 7 olacak. Yani 7. أربعة زائد اتنين ستة زائد واحد اللي هو الباقي سبعة، فبصير مجموع اليومين اللي ربح فيهم الكانتين هو يدي بين دورت يوز سكسان دورت، يدي بين دورت يوز سكسان دورت يعني سبعة آلاف وأربعمية وأربعة وثمانين، تمام أركادشلار، عرفتوا كيف حلينا؟ لاحات تحت لاحات، العشرات تحت العشرات، وهكذا، وأهم شي ما ننسى الباقي. İkinci soru geçelim. Bir في عنا متسلق الجبال متل ما ظاهر عنا بالصورة طلع لتسلق الجبال بأدوات الحماية معه في اليوم الأول بين بشوز ألف في اليوم الأول تسلق ألف وخمسمية وثمانية وستين متر، إكين جون في اليوم الثاني إكي بين ألتيوز يدي إكي بين ألتيوز يتمش دورت متري، في اليوم الثاني تسلق ألفين وستمية وأربعة وسبعين، في أتشنجو بين أتشيوز دوكوز متري ترمان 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 مشتر بمعنى في اليوم الثالث كمان تسلق ألف وتسعة بوم بو طب طوبلان كاتش متر ترمانش يا مشتر ها عم بيقولونا انو هذا المتسلق الجبال داغج كم متر تسلق بهالايام كاتش متر ترمان مشتر ترمان Turmanış ya bu muştur yani kaç metre tıslık? Fıhre tıra tiyam. İnşa kaç maddeniz jmağon? Bin beş ve bin üç yüz yazalım. Alt altına yazalım. Beni kütüne tehir. Bagon bin Sekiz. İkinci sayım. Iki, i̇ki bin. Altı yüz. Yetmiş. Dört. Üçüncü sayım. Bin. Üç yüz. Dokuz. Kedibine on bir şekil. جيد نقدر نرتب العمليات شمدي طوب ليالم أحد مع الأحد ثمانية زائد أربعة اتناش اتناش زائد تسعة كرش اتناش زائد تسعة يرمي بير إذا تفرنسي واحد وعشرين 21 <laughs> bu nasıl yazalım? Had lazım كيف Aynı Aynısı. نفس الشيء نكتب 21 21 burada 1 yazalım. Burada 2 yazalım. Şimdi toplayalım. 6 artı 7 kaç olacak? 13. 13 artı 0 13. Ama bu unutmalıyım. Manın sehad yani 13 artı 2 kaç olacak? 15. Burada 5 yazalım. Burada 1 yazalım. Şimdi 5 artı 6 kaç olacak? 11. 11 artı 3 kaç olacak? 14. Ama bu unutmayalım. 14 artı 1 15 aynısı burada 5 yazalım. Burada 10 yazalım yani 1. Şimdi 1 artı 1 2 2 artı 2 4 4 artı 1 5. Ha, ya subhanallah kulun hamsat. Yani 5551. Hay mecmu'l emtar illi itsallaqa mutasalliq el jibal. Tamam mı? بس نشرح ونحل بالعربي 8 زائد 4 زائد 9 8 زائد 4 12 12 زائد 9 21 إنه نكتب الأحاد تحت ومنزلت العشرات نكتبه فوق يعني 1 نكتب هون بدل عنا هون 2 تمام هذا باقي بنسميه من بنجمع هلأ هدول 6 زائد سبعة تلتاش الباقي ما بننساه 13 زائد 2 15 5 بنرجع بنحط العشرات فوق يعني انا زاد معي عن العشرة خمسة هي الخمسة بحطها هون والعشرة بحطها فوق يعني الواحد هي العشرات منزلة العشرات هلا 5 زائد 6 11 11 زائد 3 14 ما بنسى هاد 14 زائد 1 15 بنكتب هون 5 وهون 1 واحد زائد واحد اثنين اثنين زائد اثنين اربعة اربعة زائد واحد خمسة، هيك بكون جمعنا الأمتار المطلوبة منا، تمام؟ أركادشلار أناضلزمة، بان أنا طيورم، أركشا فيك أنا عم بشرح في العربي والتركي مشان إذا انتو كنتم متعودين على نمط معين، تمام؟ لطفا دكات إيدين. راح نمشي عالسؤال الثالث، شو جو صارو السؤال الثالث أنا هلأ لحل فقط الأ و تمام؟ و الإف و تمام؟ إنتو رح تحلو هدولي، عاد نشطك ما كداش لارد اتفقنا؟ اتفقنا، طب لا دورت درت بصمك له و له؟ أما هيك سكنتو يوك Ma fi anna mishikli abadan. Hatta bu kanat adadil manazil muhtalifi. 9 artı 6 kaç olacak? 15 olacak. Burada 5 yazalım. Burada 1 yazalım. 8 artı 2 10 10 artı 1 11 1 olacak. Şimdi 6 artı 3, uç, yani, yani, 9, 9 artı 1, 10. Burada 0 yazalım. Burada 1 yazalım. 2 artı 1, 3 3 olacak. Yani 3015. 3015. Fümdü aleykiz. Yani 9. Zayet 6, 15. Mütmenin mütahabim yüktü bil-ahad. Aşarat fuh. 8 zayet 2, 10. والاحد واحد ادعش بنحط الباقي فوق اللي هو واحد واحد زائد ستة سبعة وسبعة زائد ثلاثة عشرة عشرة بنحط أحد الصفر هون مكتوب العشرات فوق واحد واحد زائد اتنين ثلاثة بيطلع معنا المجموعة ثلاثة الاف عشر هادي بورا دا دورت بصمك له دورت بصمك له بيش ارطي يدي كاتش اولاجاك اون iki olacak. İki burada yazalım. Burada bir yazalım. 5 artı bir altı. Altı artı bir kaç olacak? 7 olacak. Sıfır artı dört dört bir altı üç dört. Yani 4472 bin dört خمسة زائد سبعة عشر اثنين بيد واحد بضل معنا من باقي واحد واحد زائد خمسة ستة وستة زائد واحد سبعة صفر زائد أربعة أربعة واحد زائد ثلاثة أربعة هدول رح تكون انتو حالينهم ذاتا عشان انتو تتعودوا تشتغلوا بإيدكم تمام أركدش أشلاء شو هذا الجزء اللي انتو تقولوا انه هذا شكل مختلف يا الله انه ما ننتحت تحت بعض انسى ليش هيك؟ كشبسو كنتو يوك ابدا ما في عنا مشكلة فينا نحنا نكتبون تحت بعضهم فينا نحنا هون نجمعهم بدون ما نكتبون تحت بعضهم بهي الطريقة مثلا هذا رح نجمعه هيك اما هذا رح نكتبه تحت بعضه انتم بتحبوا الطريقة اللي بتحبوها فيكم تختاروها مثلا احدد العدد شو ثمانية بلار بصمعه سيكيز برضه بلار بصمعه صفر بيلم اكدشلار يعني صفر ارت سيكيز كارش اولا جاك سيكيز تمام اوتش هانو الان انلار بس ما منزلت لعشرات اوتش منزلت لعشرات انلار بس ما اوتش اوتش ارت اوتش كاتش اولاجاك يوز لار بس يوز لار بس ما دورت ارت بير بيش هون نحنا عنا هذا اوتش يعني خلصت منازله هذا دورت بصمكلة نحنا عنا الصفر على اليسار ليس له قيمة تمام يعني هذا الصفر إن كان موجود وإن كان لا ما بيأثر صفر أرت بير كاتش أولا جاك بير وفيها نحن نحط هون فورا إنه إذا ما ضل عنا هون أعداد إذا كان عندنا ثلاث منازل إلنا يعني نعتبر هذا فراغ نقول واحد زائد هذا المكان اللي هو ما فيه شيء أصلا صفر يعني بيطلع واحد بهي الطريقة ممكن نجمع إذا انتو استصعبتوها رح نجمع هذا السؤال بنفس الطريقة السابقة هادي يظل ظلم برضا يا مثلا باش كارمي يوز عالطة تمام صايم أوتش use on dirt وقت نظم أركض أشلار نص اللي كيف كتبت أصدقائي ما حطيت الثلاثة هون والواحد هون والأربعة هون لا هذا شيء كتير خطأ لتبت أحد تحت أحد عشرات تحت عشرات مئات تحت مئات ألوف ما في تحت الشيء هذه طوب ليالم دورت كاتش أولاجاك Burada bir yazalım. 1 artı 0 1, 1 artı 1 2 olacak. Şimdi 4 artı 3 7 7 5 Altında bir şey yok. Yani tünzil hala 5'e. كاش اولدو بيش بين يدي يرمي كاش خمسمية خمسة آلاف وسبعمية وعشرين تمام ما اركدش لأ يعني انتو الطريقة اللي بتحبوها فيكم تجمعوا فيها هي صح وهاي صح باقي التمارين اللي هي جي دي إي أتش آي هاي انتو بتكونوا حالنا ذاتا بتمنى تكونوا انتو حالينا بإيدكم. لتتمرن على الجمع نوردن جسر وجير شلم، الشاداكي طابلو دا ير آلان صايلاركن دين دان بير أنجيكي صايي إليه طوب راك إلير إرليميك تدر نصر يعني عبقلونا إنه هاي الأعداد بقلب العلاب المرب... العلب أو الم- يعني الشكل الموجود. كيف عم بيتم تشكيله عم يجمع كل عددين سابقين وعم بيحطهم تحت يعني يوز توكسان التا اوتش يوز سيكيز يعني جمع المية وستة وتسعين مع ثلاث مية وثمانية بيطلع معنا هذا العدد وعم بيقول انه نحن نعبي هدول العلب بناء على هاي القاعدة رح نتأكد نحن هلا من هذا الحكي هذي باشلا يلا أول شيء نتأكد نجمع هدول العددين مع بعض 6 artı 8 kaç olacak 14 olacak burada 4 yazdı كتبه 4 burada 1 kaldı şimdi 9 artı 1 10 10 artı 8 18 yani burada 8 yazdı burada 1 kaldı 1 artı 1 2 2 artı 3 5 ha yani doğru yapıyor yani işte sah هادي بيز ديفام ديليز نحنا نكمل إحنا جبع نحنا هلا هدول العددين ونحطهم بهاد المربع تمام انا ما راح اعمل كل المربعات رح اعمل فقط هاد المربع وهاد المربع وانتو رح تكملوا هدول الثلاثة اللي بضلوا بنفس الطريقة هادي طوبة يضم آر ارتو دورت اون اكي بورا دانيز ماليين اكي بورا kalacak? 1. 8 artı 8 yani 16. Yani 16. 16 artı 1 16 z 1 kaç olacak? 10. 7. Burada 7 yazalım. Burada 1. Yazalım. 3 artı 5 8. 8 artı 1 9. Yani kaç çıktı? 9. 100. 72 كي بوكوز يوز يتمش اكي هلا خلينا نجمع هدول العددين مع بعض نكتبون هون دورت ارت كي احد مع احد دورت ارت كي الت عشرات مع عشرات ثمانية زائد سبعة عشر بيش بوردا. بيش تمام، 9 5 <hesitation> أون دورت أون 15. أون بيش،, أون بيش. يا ظلم. هلأ بس إنتو تلاحظوا شغلة، إنه أنا طلع معنا زائد خمسة، أربعة 1 واحد، ليش ما عرفت الواحد باقي هون؟ هاك الصنز معكن حق. ولكن انا مو عندي هاي المنزلة اخر منزلي يعني هون مئات وهون مئات يعني انا عم بجمع عددين من نفس المنازل يعني هذا ثلاث من منازل وهذا ثلاث منازل هلا اذا انا حطيت الواحد باقي هون انا ما ضل عندي شي هون اجمعه تمام ولا ضل عندي هون شي اجمعه يعني اذا اعتبرناه صفار رح يأثر شي علي ما رح يأثر علي شي إحنا نحن متفقين هاي الشغلة إنه الصفر على اليسار ما بيأثر فأنا نزيد جمع الصفر زائد صفر صفر زائد واحد واحد لذلك أنا كتبت on بيش اللي هي تسعة زائد خمسة زائد واحد عرفتوا ليش كتبت الرقم هون كاملا تمام هلا لأني كنت ما رحل هذا الفراغ بس لأني هو صار عندي عدد من ثلاث منازل وعدد من أربع منازل رح يكون هذا العلبي آخر رقم بكتبه أنا هدول علبتين هيضلوا لكم يا شاطرين Çalışkansınız. Şimdi toplayalım. 6 Artı 2 Kaç olacak? 8 olacak. Burada 8 yazalım. 5 Artı 7 7 et 5 12 2 Bir de 1 1 1 Şimdi 5 Artı 9 9 Zayet 5 14 14 Zayet 1 15 5 بضل معي باليد هون واحد ليش انا هون ما عندي عددين من نفس المنازل يعني بيكون في اختلاف فانا هاي هذا الصح التسعة هون اخر منزل بهذا العدد ولكن الخمسة ما انا اخر منزل بهذا العدد لذلك حطيت الباقي الواحد فوق الواحد هذا اللي هو منزل الاف البير ما هو يعني بير ارت بير كاتش اولاجاك اكي اولاجاك كاتش شكتو اكي بين بيش يوز يرمي سيكيز İki bin beş yüz misal kes. Halle, sarpıyı konu, tamamla. Intele harik o. İnşallah. Bittimden, konu, fümdü ders, bir şekilde, cüret. Hadi kendinize iyi bakın ve derslerine kendine, pardon, ve derslerine dikkat edin. Hadi görüşürüz arkadaşlarım.